أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم. كيف يهدي الله كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم. كيف يهدي الله كيف يهدي الله قوما يهدي كفروا بعد الله كيف يهدي الله كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم. यहदिल्लाहु आप पढ़ते यहदिल्लाहु लफ्ज़ अल्लाह को बारीक करें कैफ यहदिल्लाहु كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم. وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات. وشهدوا أن الرسول جاءهم البينات وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات. والله لا يهدي القوم الظالمين. والله لا يهدي قوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. إن الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. दोबारा शुरू से पढ़ें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم. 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 وشهدوا أن الرسول حق
وجاءهم البينات كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. أولئك جزاهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم